سلام البنات، كي راكم؟ ça va؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم شريت البوركيني اللي قلت لكم عليه، اللي قلت لكم عاونوني نشريه. هيا نشوفوا، بسم الله، ان شاء الله. فيه ال bonnet، bonnet فيه الفيزو، ما شاء الله la qualité، ما شاء الله. الفيزو فيه الباغيو، شباب، عجبني. هذا خدمة تاع مصريين، parce que كي طلعت في الانترنت لقيتها بزاف شريناه المصريين. الباغيو تاعه انا عجبوني les couleurs، الباغيو تاعك شباب ان شاء الله. دروك نشوفو تاعه نيشان، يا رب. شباب، يا درا شيرت، يا درا عجبني شيرت، على بالكم والله غير عجبني، عجبني الشباب بزاف. دوك نقيسه ونقول لكم غير زراعي، بصح الا جاني جاني، ما جانيش والله غير قلت لكم الحقيقة. كي جاكم شيرات؟ عجبوني في كيف les couleurs، والحقيقة تاعه شابه، على بالكم شيرات والله العظيم الا شابه، والله ما ندمت عليه سبحان الله. الشيره اش قالت لي؟ قالت لي هذا منه مايو، بعد حسبتني زعما نقدر نلبسه هنا وحده في la piscine. قلت لها حبيبه، قلت انا نلبسها بالكولو، ما قدرتش نلبسها وحده، ما يخلينيش. ايا هذا هو الشيرات، دوك نقيسه ونقول لكم. ها ولا الشيرات، شوفوا كيفاش جاني، شوفوا ها ولا الشيرات، voilà. ها شوف انا البنات نعلمكم كيفاش غادي تعوموا، ومن بعدك نوريكم كيفاش تسلكوا رواحكم. حيل عليا. وهنا البنات كاش ما يصراكم ولا حاجة، نعلمكم كيفاش تسلكوا رواحكم وتنقذوا نفسكم. صاي dauphin، requin، requin، requin جاني. نعلموني السباحة، يديروا هاك هاك، ديري infinity باش غادي توكلي في الماء. هذا هما البنات، bien sûr البوركيني هذا هو، راكو شفتوه وريته لكم. وبصح ما تضحكوش عليا شيرات برحمة والديكم، والله خاش انا ما نعرفش نعوم، فاهميني؟ اني عاد راني نتعلم. جاب لي هادي زعما، جاب لي هادي la planche، انا زعما مزية ما جابليش ديك الكبيرة، parce que هادو تاع التدريبات اللي يدربوا بهم، parce que غادي نولي نروح la piscine. وجاب لي هادي، هادي ماشي جابها هو، صاحبه جا من الخارج، وصاها عليهم، جاب لي شحال حاجة. راني نوري لكم غير بشوية، كل خاطر نوري لكم حاجة، كل خاطر نوري لكم حاجة. وهذا الغيسيل اللي قلت لكم عليه d'origine، كي نقول لكم بلي ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله بربي كاين هنا نسييه لكم وشوفوه على عينيا وتشوفوا كيفاش يطلع الشفار. نوري لكم شحال عندي الغسيل. واحد كنت نديره بزاف بكري، ودروك صاي غادي نقيسه، شي تهجير غادي نقيسه، غادي نستخدم غير هذا صاي شيرات. وهنا طيبت الخبز بالقمح الكامل باش ما يضرنيش، parce que ça fait déjà عندي 4 jours كي رحت مع الزوج تاعي ال restaurant وخرجت برا وكليت في البحر وكاع كلشي، من كليت الخبز. تحاسبوني يا شيرات، لا قعدت 4 ايام بالاكتئاب والخوف، 4 ايام 4 jours، حتى فاتوا 3 ايام واحد اخرين عاد باش ارتاحيت. وهنا كمل الفيديو تاعنا، تهلاو في روحكم الشيرات، نلتقي في فيديو اخر وان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن الحال والاحوال. تهلاو في روحكم وما تنسوناش في الاشتراكات والتعليقات واللايكات والقلوبه، كثروا لي قلوبه، انا نبغي قلوبه، كثري لي غير قلوبه بزاف. يلا سلام.